بدون أصل الاسم فينيقي ومقسوم لقسمين، بد أدون وبيعني بيت الإله أدونيس. لبنان لاقونا اشتقنا وطالت غيبتنا. هالبلدة من قضاء علي بترتفع عن سطح البحر بين 300 و 570 متر. بقينا بغربتنا بكل الناس سبقونا وليش بقينا بغربتنا. من التقاليد الخاصة اللي بتصير بالبلدة حفل زجل مرة كل شهرين، وسنوياً مباراة مفاقسة بالبيض اللي بتضم أكثر من 100 شخص بعيد الفصح. عالبنان بدنا نرجع مهما طالت غيبتنا، وبلبنان عين 4 كنايس بتجمع أبناء بدادون بالأعياد والمناسبات، منهم كنيسة السيدة وكنيسة مرجريس. تدمع وبتشكي من غربتنا، يا عين خبي دمعاتك جايين بكرة وحياتك، يا عين خبي دمعاتك. وأهم المراكز مدرسة خاصة، مدرسة رسمية، ومحطة ضخ. هالبلدة الصغيرة رفعت اسم لبنان من خلال شخصيات كتيرة، منهم شحرور الوادي والأسطورة صباح. بيقبل توبتنا وعن هجر بلادنا تبنا، والله بيقبل توبتنا.